السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني كداير مع الصحه. نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم صحه جيده وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم طبق اللحم والملوخيه. صراحه كيجي لذيذ وسهل في التحضير، نتمنىكم تجربوه ينال الاعجاب ديالكم. عندي كميه ديال الملوخيه البنات كما شفتوا، انا غسلتها وسقطرتها، ومن كنبغي نقيها هذه الطريقه الصحيحه البنات. كدوزو عليها على الخفيف هكا، الا كانوا شي حراشف ولا كانت شي حاجه، باش ملي تاكلوها ما تحسوش بشي تغزغيز. وكنقطع الرويز ديالها غير فوقاني على الخفيف، ما كندخلش فيه، حيت لا طيبت ولا دخلت فيه غيطلق ليا داك الماده اللزجه او تنقولوا داكشي ريوق وما كتعجبكمش. وبزاف البنات كيقولك ما كتعجبناش الملوخيه، كتلق لنا داك الماده مريقه ولا شي حاجه، ولكن لا، غير ديروا طريقه صحيحه وان شاء الله غتنجح معاكم. عندي نص كيلو ديال اللحم وتتبقى الكميه اختياريه. بصله كبيره مقطعه رقيقه، عندي قزبره معدنوس حزيمه، معلقه صغيره ديال سكينجبير، نص معلقه بزار، نص معلقه خرقوم، الملح حسب الذوق، ضماد الزعفران. هادو هما التوابل البنات. ضفت اللحم في الكوكوط، غادي نديه فوق العافيه يعني، وغنخليه ينشف ليا من داك الماء، حيت كيبقى يطلق الماء الا كنتي غاسلاه. ومن بعد ما ينشف ليا اللحم غادي نضيف نص كاس مخلط ما بين زيت البلديه وزيت الروميه، واللي بغات دير زيت نباتي ديرو. كنخليه يتقلى لي داك اللحم. من بعد غادي نضيف داك البصله البنات، درت البصله بيضه، كتجي حلوه في الطياب وكتجي زوينه. وتقريبا شي 2 فصوص الثوم كبار. انا طحنا الثومه، درت نص معلقه صغيره، كنشحر مزيان وكنخلي داك البصله تطلق لي داك الماء ديالها. ديما البنات النار تكون مهيله باش اللحم كيتشحر وكيتقلى وكتدخلو داك العطريه. فتت داك الطماط الزعفران اللي كتعطي اللون والمذاق زوين، ضفت عليهم داك التوابل كاملين. ودابا كنحاول نقلب هكا باش اللحم يتشرب ليا داك التوابل. واللي بغات البنات بنفس الطريقه دير في الطاجين حتى هي تجي زوينه. انا مزروبه قلت ندير في الكوكوط نشاركها معاكم. من بعد ما شحر ليا اللحم مزيان، دابا غادي نضيف هذاك الحزيمه ديال القزبره معدنوس، وغادي نمرق عليه ونسد عليه البنات يطيب نص طيبه. من بعد ما يطيب ليا نص طيبه اللحم، لان طحيت اللحم ديال البقري تيبغي شويه طياب، نضيف عليه داك الملوخيه ديالنا. وهانتوما معايا غتشوفوا، ها هو اللحم من بعد ما طاب ليا نص طيبه. عندي كسكاس ديال الكوكوط نيت، ضفت فيه الملوخيه كما شفتوا، حطيتها فيه باش يطلع داك الباخ وداك الماء داك الهواء ديال المريقه، كتجي لذيذه الملوخيه. ورشه خفيفه د الملح. ومن بعد غنوريكم الشكل النهائي ديالها كي جا. عندي الباربه قطعتها هكا وسلقتها البنات، قطعتها مربعات وسلقتها. عندي فص الثوم رقيق حكيتو ما يجيش باين. عندي مطيشه سوريز قطعتها طولي، بصله بيضه صغيره قطعتها طولي، شويه د المعدنوس. وغادي نخلط الكل. هاد البربه هاد السلطه عفوا كتجي غزاله، لان البربه حلوه، مطيشه سوريز حلوه، البصله حلوه. صراحه انا من محبي هاد السلطه، نتمنىكم تجربوها. ضفت شويه د الملحه، راس معلقه البزار، حاولوا ما تكتروش البنات. عندي الخل، درت شويه د زيت نباتي البنات. ودابا غادي نحرك الكل حتى كتنسجم ليا الكل كما شفتوا. ودابا غندوز نحضر معكم سلطه ديال الخس والخيار ومطيشه، يعني سلطه غنيه عن التعريف. صراحه انا كتعجبني، قلت نشاركها معكم. عندي شويه د الملحه، عندي راس معلقه ديال البصار، ما تكثروش البصار البنات، الزيت نباتي كما قلت لكم. وفي الاخر غادي نضيف الخل، شويه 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 من الحاجه. كنخلطوها مزيان وكنقدموها في طبيصلات. وكان هذا هو الطبق ديالنا اللي حضرت معكم البنات. نتمنى يا ربي ينال الاعجاب ديالكم. طبق ديال اللحم بالملوخيه، اللحم البقري، وسلطه ديال الباربه، مطيشه سوريز وبصيله، وسلطه ديال الخيار والخس. وهذا هو الطبق. كتجي المريقه خاطره وكتجي
الملوخيه شاده راسها، ما طلق لا ماده لا زيجه لا والو، كتجي لذيذه. نتمنىكم يا ربي تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تضغطوا على الاشتراك وفعلوا الجرس وديروا لايك للتشجيع، والى فيديو قادم باذن الله. وشكرا.